بالله عليك أخي الحبيب، نحن كم صار لنا مسلمين؟ نحن ولدنا في الإسلام، نحن تربينا في ظل أسرة مسلمة، نحمد الله تعالى أننا جئنا من أب وأم مسلمين، هذه نعمة كبيرة من الله سبحانه وتعالى. فإن الإنسان على دين الفطرة كما أخبر الحبيب صلى الله عليه وسلم، يولد المرء على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فنحن نحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا من أمة حبيبنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن هل يا ترى حملنا هم الإسلام كما حمله الصحابة رضي الله عنهم؟ نحن ثمرة جهدهم، نحن ثمرة سعيهم، نحن ثمرة جهادهم، نحن ثمرة تضحياتهم، نحن الثمرة الذين هم زرعوا بذرتها لنكون بعدها نحن مسلمين. لهم حق علينا، هم الذين نقلوا لنا الإسلام، هم الذين حملوا لنا القرآن، هم الذين حملوا لنا سنة الحبيب صلى الله عليه وسلم. فهل يا ترى قدمنا شيئا مما قدموهم؟ هل يا ترى اعتبرنا بما صنعوا لنا؟ وبعد كل هذا يعني أتعجب كل العجب، وليس أنا الذي أتعجب بل كلنا نتعجب بعد كل ما قدم الصحابة رضي الله عنهم. نصل إلى زمان يطعن فيه بالصحابة، بل ويشهر بأسمائهم ويلعنون على منابر في التلفاز. كيف ذاك؟ أليس الله سبحانه وتعالى هو الذي اصطفاهم لحبيبه صلى الله عليه وسلم ليكونوا صحابته؟ أليس الله سبحانه وتعالى هو الذي زكاهم في القرآن؟ أليس الله سبحانه وتعالى هو الذي علم حبيبه صلى الله عليه وسلم وألهمه كيف يربي صحابته؟ فكانوا تلاميذ نجباء خرجوا من ظلمات الجاهلية ليعيشوا في أنوار الإسلام. بلى والله، بلى والله، هؤلاء هم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا حبذا، يا حبذا لو أننا تأثرنا بهم، فكان تأثرنا اقتداء بهم، تشبها بهم، دفاعا عنهم، حمل رسالتهم التي حملوها، حمل همهم الذي حملوه، تبليغ دعوة الإسلام، نشر الإسلام، ونشر الإسلام بأخلاقنا ومعاملاتنا قبل أن يكون بلساننا. نعم إخوتي، الإسلام إنما يكون بتطبيقك أنت في بيتك، أنت في عملك، أنت في مهنتك حسب جهدك. الحبيب صلى الله عليه وسلم أخبرنا فقال: بلغوا عني ولو آية، ولو آية. حينما تكون في مهنتك فتتقنها حق الإتقان أنت تبلغ دعوة الحبيب صلى الله عليه وسلم لأنك مسلم. حينما تكون في عملك مخلصا صادقا فإنك تبلغ دين الله سبحانه وتعالى، تبلغ دعوة الحبيب صلى الله عليه وسلم. وما أجمل هذه الدعوة إذا تزينت بك بأن تتشبه بالحبيب صلى الله عليه وسلم، فتصبح ظاهرا وباطنا متقلدا متشبها بالحبيب صلى الله عليه وسلم وبصحابته رضي الله عنهم، فتطبق سنة الحبيب صلى الله عليه وسلم لباسا ظاهريا ولباسا روحيا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.